الكعكة غنية كتير، رقيقة مزبوط، سمسماتها مزبوط، ملحاتها مزبوط، خضرة، حلوم مبروش. كنت نقزين شو اول شيء انه كيف حط الخضره بقلب الفرن، بس اول ما تطلع بتضل قرشة الخياره، الجبنه بتكون سخنه، الخبزه بتحمص من برا. ويل دون. ألذ شيء للاخر هي الطرف المسكه تبع الكعكه محمصه مع زعتر. حس حالي بالضيعه. وصلت على فرن اسمه تابت صار له اكثر من 30 سنه، فرن كثير مشهور هون بالمنطقه وعندهم عده فروع. في منقوشه جديده حتى بلبنان ما شفتها ولا مره، يلي هي زعتر ملفوفه بقلبها زعتر، من برا عليها شويه زعتر، فيها فته، فيها سبانخ، فيها بندوره، وما فيها بصل. واو، عجينه رقيقه، قرشتها لذيذه، الجبنه بتعطيها جوسينس من جوا، بتاخذ العقل. فيري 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 نايس. بحب كتير ساعات تكون الخبزة كتير طرية، ساعات بتلزق شوي على السنين، ساعات اللحمة بتكون كتير جوسي، كوكت بس مش اوفر كوكت، منا منشفة ابدا من جوا. البندورات مقصوصين كتير رفيع، واكيد مش اسمك من اللحمة. التشيدر تشيز بتلزق الاشياء على بعضهم، والخسة من فوق ونكزة كبيسة تعطيها جوسينس اكسبشنال. السيجنتشر هي الاوزي بيتزا. الاوزي بيتزا فيها بيكن، فيها هام، فيها تشيز، فيها برونز او شريمب، فيها شيء كتير حلو خارج الصورة ولا ألذ من هيك. منا سوقي ابدا، منا دايبه، منا تشه، رقيقه بالنص، كرانشي وسميكه على الطرف. اوف واو، هاي مش معقول. طلبت ينعمل اكل بلا توم بلا بصل، وبعدنه الفليفرز كتير قوية كتير غنية. كل شغلة اكلتها حسيت مشاعر عم تتحرك. الطريقة الصغيرة كيف شقفة خبزة مع شوية زبدة بتعمل كتير فرق. الحمص الكريمي مثل مايونيز طعمته كتير قوية وكتير لذيذة. البامية يلي كتير ناس منكم ما بتحب البامية، حسيت حالي عم باكل ما بعرف سلطان ابراهيم مقلي، وغيره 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 من الاشياء. الدجاج او ماي جاد، من اهم الدجاج اللي اكلهم، very juicy very flavorful. الشنكليش made in Australia، يعني شو بدي اخبركم اكثر من هيك. الشفية بتعقد الشباب، بتعرف حالي شو عم تعمل، منه مفلسف فرجيتكم الصحون، هو بس هيك فيه نهفة فاين دايننج، كتير نفس، والاكل بعقد. تخيلوا اذا انتم بلبنان ببيروت وعندكم الفتة تبع السوسة، تخيلوا الاحساس. هاي الفتة اللي بيعملها مع رشفة ايد صغير، النفس اللي بحطه راجل صار له 80 سنة. ايماجن انه هيدي الفتة وصلت على استراليا، لان هن بيسموها هيك لانه الشيف برجع بقول لكم منه لبناني وطلع وتعلمها من لبنان، بس اخذها لمحل ابعد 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 ابعد. اول شيء حط لها سمك، عمل لها زيت الطريقة، حط لها الحمص، شوية طحينة، القرشة، الزبدة، الحر كتير حر، بتوقف شعر الراس، بتحرك المشاعر، بتحط ضحكة على الوجه. It is outstanding. يعني ما رح اقول لكم انه بيحرز التيكت من لبنان لهون، بس فيني اقول لكم انه من اطيب الاشياء اللي اكلهم، لانه شيء خوات. منه لبناني وذ تويست ثقيل، لبناني مع نفس كتير حلو.
الفيش اند شيبس هون اول شيء سوبر جوسي، كثير فيها مي من جوا، او فينا نقول هيك منا ناشفه ابدا، قرشه من برا ولا ألذ من هيك، خفيفه فيها هواء، يعني مثل واحد كان واحد عم ياكل منقوشه. وبعدين القرشه unbelievable juicy oily salty and I love it. ومع شويه فرايز، مش حيلا فرايز، هول السميك محمصين شوي من برا يلي كتير معمولين مظبوط. comfort addictive food، ما بينقال اكثر من هيك. That's the white. اوف. Oh yeah. واو. ميني شريمب مقليين مثل ما هن، من برا بتصير تقرش مثل كانكم عم تاكلوا تشيبس مع صوص طحينه. واو. لا القرش ضروري تسمعوها. اللي شايفينه هون هو حمص، بس مش حيالله حمص، هو حمص ما فيه حمص، يعني ما فيه تشيك بيز، المندز، لوز، طحينه، حامض، زيت زيتون، اجمالا بحط له توم، بس الي كتر خيرك جوزيف. ولا بحياتي تخيلت اكل حمص باللوز. واو، هالشي قوي الصبي، قوي قوي، بين فتة امبارح وحمصات اليوم 2 thumbs up. لبن امه بالاخر مع رز شوي شكله ايراني صفران، بحطهم على بعضهم، فيه المندز، فيه بيستاشيو، فيه لبن، فيه لحمه. واو، مثل الزبده، مثل الزبده عم بتدوب دوبين، ما بعرف كم ساعه مطبوخه. اذا التيتا عرفت عم باكل هيك شيء كانت اكيد ضربتني وقالت لي يا ابني ما حدا بدق بالاكل اللبناني الاساسي. بس انا فيني اقول لكم انه من بعد ما التيتا الله يرحمها رح تدوق هيدا الشيء، كانت قالت لي يا ابني انتو الشباب كتير قوايا. حسيت حالي بطرابلس مثل ما هي، مثل ما هي كأني بطرابلس بعيد 10000 كيلومتر. الكعكة الطرابلسية المضبوطة مع السمسم المضبوط. واو واو واو، ولا بتعلق مثل البان اوليه. اف بتسفركن انتو باقيين هون. رائعة رائعة رائعة. عن جد عن جد بارم الدنيا، ولا مرة حسيت حالي بلبنان. قلت امبارح على الراديو هلا عم برجع عيدها. الصحن زيت الشكل، زيت اللون، زيت الريحة بالمحل، زيت العربي اللي سمعته. عن جد شي ما بيتصدق. الحامض، الحمص اللي مسلوق كتير منيح، الفول اللي بيدوب تحت سنين مثل الزبده صار له 12 ساعة على النار. محل شوي ذكرني مثل ام شريف بلبنان او مثل الحلبي، اب سكيل لبنيز بلا ما يكون مفلسف. في شيشبرك، في كوسه، في صحون كتير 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 حلوين، في سمك بزري، اللحمه برزنتيشن ولا اروع من هيك. عن جد شي بيفتح القلب تشوفوا لبنيز كويزين يلي هي لبنيز يلي هي كويزين للشيرينج، فيها صحون كتير، بس كمان عطينا هيك نحفه كتير لذيذه. هيدي كبنيه
طلعوا ما احلاها. تحمست، الناس هون قاعده مبسوطه وكانت ويت. واو هيدا شو؟ حلومي سلطة. فيري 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 نايس. حلومي مقصقصين، شقف صغار، دايست وسلطه تحتهم. كل صحن بيخبر قصه، الصحون كلهم ملونين، الوان كتير. وبعتقد اليوم بتطبق الكلمه اللي صار لي 5-6 ايام بقولها، ليبانيز كوزين از سكسي. ما بعرف اذا انتم فيكم تاكلوا كبه نيه بلا خبزه هالقد، تنبسطوا فيها هالقد وما تحسوها هيك كتير قوية. الكبه يلي اكيد بدها ملح، اكيد بدها بهار، في ناس بتاكلها مع بصله، هي ما بدها شيء. توب نوتش. ضب الكاميرا وبرجع بركبها، ضب الكاميرا وبرجع بركبها. مش معقول ما خبركن عن شيش برك. لبن كريمي، صنوبر روعة، الحموضة الاسيديتي، والشيش برك كوكت الدنتي، قرشة شوي العجينة كأنكم عم تاكلوا باستا طليانية. الطبخة يلي أنا مأكد 90% من الستات ما بتعرف تصيبها هالقد منيح. يعني it's vitamin for the soul away from home. نحن عم نحضر بيتزا على زعتر، يعني منقوشة بيتزا لبنانية a bit of everything. خلصنا أول شقفة يلي هي فيها بيضة مقسوم 2، البياض وحده الصفار وحده، بروشوتو على الوجه، الجبنة أكيد، عجينة البيتزا المضبوطة يلي هي طرية بالنص، رفيعة وعلى الأطراف منفوخة منيح. يطلعوا كيف عم تنقي التنقيط من المكان. بتدوب مش معقول، خويت. عن جد خويت، كتير طرية، عجينتها بتاخد العقل، الصفار ما استوى هيك بضل كتير خفيف. اوه ماي جاد، اذا هيدا هيك الزعتر كيف؟ عجينة بيتزا مع زعتر لبناني، خضرة، الوان لبنان وعلم لبنان. يعني رح تغيي لكم الدنيا يا شباب، بس نعملها على اصول. رح نطويها 2. واو خارج نومي. عن جد واو، عن جد واو. الشباب بتعقد، القعدة بتعقد، اكلاتهم فيهم نفس بياخد العقل. انا عم تل الدنيا وكتير مبسوط. Now we're talking. Now we are talking. أسايي مثل ما بحبها، أسايي قاسية، فروزن، منا مي، معمولة مزبوط، سويتنس مزبوطة. اوف، يعني بعتقد تاني أطيب شغلة بالعالم من بعد المنقوشة والحمص وأكلة أمي هي الأسايي. بس يعني unfortunately ما عنا منها بلبنان، ما عنا الفروزن بيريز، بيجوا بس بودرة وغير الطعمة بالمرة. أسايي is one of the best things that happened to the world. وصارت تاكلوها هيك طيبة ومزبوطة. بتحرك المشاعر يعني، وحياة الله. صار لي وقت ما وصلت بقول عبالي اكل اكس بنديكت، عبالي اكل بوتشد ايج معموله مظبوط، عليها صوص هولنديز، بولد بورك، هاش براون، يعني مثل ماشت بوتيتوز مقليين مع قرشتهم على الاطراف. شو هالصحن، شو هالصحن. واو، تخيلوا بطاطا ماشت مقلية باتد من برا، سبيناتش فور ذا فريشنس، بولد بورك ولا قطرة مثل الزبدة، الهولنديز على الوجه، اسيديتي،
البيضة مسلوقة مزبوط. شو هالخلطة؟ عن جد صحون بتعبي الراس. صحون فيها ما بعرف كيف بدي اقول، يعني بتسفركن على اوروبا، بترجعكن فيهم flavors, colors, passion of the world. توصل على محل اسمه البقاع. البقاع صحونه خضر بس مثل الارض. الديكور تبعه كتير حلو، كتير لذيذ، خفيف، بوزيتيف فايبز. اول ما تمشوا لجوا بتحسوا رح تنبسطوا. بتقعدوا على الطاوله بتشوفوا كل صحن لون، سمبلسيتي، كل صحن مزين بطريقه كتير خفيفه، كل صحن بيحكي قصه. بعد ما دقت ومبسوط وحاسس حالي رح انبسط. قرنبيط ولا اهين من هيك. سلطه مع جبنه، بطاطا مقليه هلا. كونفورت فود، هوم فود. ما في فزلكه، ما في فلسفه، ما في ديكور جاي من وين ما كان، ما في اشياء منا من عازه وانجريدينتس بلا طعمه، صور بتحكي عن حالها، لقمه كتير طيبه فيها نفس. جات على القرنبيط، يعني قرنبيط مقلي ولا اهين من هيك. ولا بكلهم بارخص ساندويش بتاكل على الطريق ببيروت. مش معقول شو طيبين. بدكم شيء اكثر من هيك؟ قرنبيط، حمص على الوجه. معقول؟ ما عم صدق بهيدا البلد، ما عم صدق. عم حس حالي بلبنان وباخص بطرابلس. عم نحكي عن زيت الحلويات، زيت الشكل، زيت اللون، لهلا زيت الطعمه. ما تخيلت بلبنان اني اشوف حلاوه الشميسه. بلبنان ما في منا الا عند شخص واحد له حداد. كيف؟ مش معقول، مش معقول. هيدا ارخص تيكت واحد بيقدر ياخده، لانه بردكم على لبنان وبرجعكم بس بلقمه. مش معقول. حلاوه الجبن، طلعوا لفتها، التكستشر تبع القشطه اللي بقلبها. يا سلام. الشباب صاروا هون، صاروا 6 سنين، محل اسمه زيتونة. تعالوا تعرفوا على الإخوة، بيحبوا كتير اللي بيعملوه بشغف، بس عم بيحملوا اسم لبنان للعالم. لأنه المكتوب ب 90% من الأوقات بينقرا من عنوانه. أنا فايت من الباب فهمت كل شيء. حسيت انه رح انبسط، حسيت انه رح فل الضحك على وجهي. فتت، تعرفت على جوي، تعرفت على تيريز، وهلا شربل والوالد والعائله كلها سوا هون. لبناني، عربي، اجواء جبل لبنان، اجواء بشري. وبالاخر واحد ما بياكل هون اكل لبناني تقليدي تبوله او فتوش، بس بياكل اكل فيه نفس، فيه حب، فيه الوان. بياكل فتة معموله من شريمب، لبن وقرشه غير شكل. This is good. This is very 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 good. أول شيء الخبزة محمصة مزبوط هلا على مينوت. اليوغورت، acidity، الشريمب أو البراونز كتير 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 فريش. على وجهن شوية كزبرة، لازم تحسوا القرشة عن جديد. السمبوسك من أطرى السمبوسك اللي شايفهم، من ارفع السمبوسك اللي شايفهم، والقرشه على الطرف تاخذ العقل. التشيز رولز، كنت عم بقول انه تشيز رولز بهيدا البلد اكثر لايك سبرينج رولز، كثير سماك، كثير مزعجين. هول مثل ما كانت ستي تعملهم، وغيره وغيره وغيره. صحون حلوين، قعده حلوه، والعائله بتعقد. تعالوا لهون، مشتاقين للبنان؟ هينه بترجعوا على لبنان كاتش. على اساس خلصت، بس ساعة اللي بيجيكم شيء هالقد طيب نو واي. كينوا، لانتلز، كرانشي المندز، لحمة على الوجه، يوغورت، قرصة حر، قرصة حر، اسمه ديفينيشن سالاد،
ما بعرف ما بعرف اذا هي تكت على البواخر تبع الفينيقيه وراجعه، مش معقول يعني. انوفيتيف جورمي اب سكيل فليفرز اوف ذا ميديترينيان، نفس لبناني، ميد ان ملبورن. $12 10. ما بعرف كيف بدي افسر، بس محل مريح unconventional، مجنون، بضحك ما بعرف ليش، بيريح ما بعرف ليش، وساعات تطلبوا الاكل بتفهموا بعد اكثر. بتفهموا انه المنقوشه بعتقد من زيت سمك المخديه عندي بالبيت، شكلها كتير فلوفي، كتير مرتاحه، مخمره مزبوط، زعتراتها كتير غنايه. عم نحكي عن السكن تبع السمكه تشيبس، يعني بس ناطر بس اكدشن وحس القرشه. عم نحكي عن فواكه، عن جبنه، عن زوكيني، عن يعني اذا فيني اقول فاين دايننج ابروتش بمحل كتير ديكونتراكتيف، كتير مرتاح. او ماي جاد، هي اقوى قرشه عملها يمكن بحياتي. تشيبس مع شويه سويتنس، ما بعرف فيني اقول احساس البحر بلا ما يكون في طعمه البحر. بعد مره I love it. وعدوني بيفتحوا بلبنان، ان شاء الله بنلاقيهم بلبنان لانه بيستاهلوا. مش معقول عن جد، يعني انه كوسه، انه عادي، يعني انه بس اوف. I love it. Yeah, that's the chicken. How's this one? Yeah, awesome. كيف انتوني؟ ان شاء الله على ذوقك. Beautiful. Very good. Very good. دجاج بلا توم، جوسي من جوا، خبزة بتحسوا فيها بس ما بتعلق، زبدة عليها بتعطيها تحميصة صغيرة، sweetness, the coleslaw, the crunch, amazing. That's comfort food. Look, I rate all the burgers depending on what you feel like. Like if you want like a beef and cheese, spicy one, a double beef and bacon. But the chicken, because it's more... كون جربت كل شيء باستراليا، بس ما كنت منتظر اشوف متة. المتة المشهورة عنا بالجبل موجودة هون، وحتى كبايتها كتير سبيسيال. تنغير شو على القهوة على بكرة، بنبلش بمتة. أكيد ببلش نهار بمنقوشة زعتر. واو، حبيتها كتير. حبيت كتير انه الزيت شربنته العجينة وعملت 2 لايرز، واحدة من برا محمصة شوي، وواحدة من جوا كتير طرية. عجينة رافقة مزبوط، مرتاحة، الزعترات حادين منيح. بعتقد بجيبوهم من لبنان من الشوف، لأن هن من الشوف. طعمتها ولا أروع من هيك. وحدة من أهم النقيش اللي دقتهم بهالسفرة. قبل ما افوت على الطاوله واكل كل الاكل اللي انا اكيد حكون كتير طيب طالما الشاورما هالقد طيبه، عرفت شفت على المنيو ساندويش بطاطا، ساندويش بطاطا تبع طفولتي، ساندويش بطاطا يلي مكربين عليه. كنا ننطر نهار الجمعه بعد الظهر نرجع من المدرسه تناكل ساندويش بطاطا. مش معقول، سو نوستالجيك. البطاطا المستوية مزبوط بس ما بتقرش، الكاتشب، الكولسلو، الكبيسة. اوه واو،
رجعت 20 سنه لورا. امبرست، ما راح اقول اكثر من امبرست. ساعة الواحد بيقول فاست فود، ساعة الواحد بيقول درايف ثرو، اول شغله بتجيكم على راسكم او دجاج عند كي اف سي، او برجر عند برجر كينج او ماكدو. شي مره فكرت انه درايف ثرو معقول يكون لبناني؟ مش بس لبناني، اوكي اكلت ساندويتش شاورما بياخد العقل، اكلت ساندويتش بطاطا بكاني، بس انه كنت ترجعوا تفوتوا على المطعم لجوا وتقدروا تاخذوا درايف ثرو هيك اكلات. شي مره تخيلتوا تقطعوا درايف ثرو وتاكلوا رز؟ لا مش عم صدق، مش عم صدق، لا مش عم صدق ابدا ابدا. anyway طبخاتي المفضله بيناتهم رز على دجاج مع قلوبات. الصحن مثل ما كنت تعمله ستة، الرز اللي بحط الضحكة على الوجه واللحمة المضبوطة والمش ملزق على بعضه، باذنجان، حمص، دردرة. تعلموا من هذا الكونسبت، ويمكن هيدا لازم تاخذوه بكل بلدان العالم. درايف ثرو هيلسي وطني، كتير فيه خضرة، ما فيه ترانس فات و100 خبرية، وبحط ضحك على الوجه. تعرفوا محبتي للاكس بنديكت، الزلمه عامل هوم ورك تبعه، بحضر الاكس بنديكت بوشت ايج صفرة مثل ما لازم، ان شاء الله تكونوا عم تقدروا تشوفوها. تحتها في لحم بعجين، فين نسميه صاروخ لحم بعجين؟ نحن باللبنان بنسميه صاروخ. صاروخ. توربيدو. نحن بنقول شخطورة. اوكي. بقلبها لحمه، بقلبها هام، بقلب وعليها الاكس البوتشد ايج. طلع الصفار كيف عم ينزل، والهولنديز صوص بشرفكم. جو لما ماني على الدايت كنت رح ساعدك هلا. ما تخيلت بحياتي اني اوصل لمحل بكل شيء عم دوقه بحياتي اني اكل لحم بعجين، السبايسينس تبع لحم بعجين اللبنانيه، طعمة الارض بلبنان، مع هام، بوتشد ايج اند هولنديز. الهولنديز اللي بتعطي ليموني اسيديتي، هيك كيك بقلب التم. وات ا ميكس. لا بتعرف تاكل بيك تايم. بعرف باكل صدقني. هذا ما جاي وحده. غرام ومثلي للمنقوشه اللبنانيه. عملها رقيقه كتير محمصه من برا، حط لها كول سلو، حط لها دجاج، عملها راب. المكسيكيه مش احسن منها، الامريكيه مش احسن منها. creating the perfect street food inspired by the Lebanese cuisine. I'm obsessed with manouche, so I had to do it. I love manouche. It's pretty good, huh? كول سلو، مايونيز تبع الكول سلو، زعتر من برا، دجاجه، جوسي مارينيتد تشيكن، براب. Let's call it منقوشه 4.0. rich seasoning، البالانس بين الفريشنس تبع الافوكادو، الفات تبع السالمون، اسيديتي تبع الصوص هولنديز، بام، وبالاخر كرانشينس تبع الانجليش مافن. سبوت اون، مثل كان واحد عم بياكل برشانه وبعدين ريحه الحبق، الدجاج منه ناشف، طري جوسي، بان فرايد سالمون، شوية زيت بيتحمص من فوق، بيفوت على الفرن بيستوي مزبوط، وتحتها نودلز اللي فيهم ادامامي، فيهم جزر، فيهم خيار. اكل بعقل، بس كل شيء بميل، وهاي بميل. My favorite acai. معمولة مزبوط. واو، مع بسكتس، مع بانانا بريليه، مع بينات باتر، مع ستروبريز، مع كوكونات. اوه ماي جاد.
روعة. المحل روعة. تخيلوا حالكم جايين إذا بتحبوا السيارات بتقضوا على القليلة 3 ساعات. في تفاصيل، في كمية سيارات، في كمية غنى بهذا المحل مش معقول. ومن بعدها مش حيالله هيك بتستموا أهله وبتمشوا. أول شيء في باريستا بيعمل لاتي آرت من أهم ما شفت. الفيديو بعتقد ببرهن. في أكل كأنكم بجورمي فاين دايننج بليس. سمعتوا صوت الفيراري؟ طلعوا الادبل فلاورز. بيوتيفول بيوتيفول. صار وقت الجد. اكس بنديكت على اصوله، بوتشد ايج على اصوله، بيكن ولا اسمك من هيك، انجلش مافن، صوص هولنديز، That's fine dining food. اوف اوف اوف. الملوحة 100%. البيبر، السبايسينس. اوف. اوه ماي جاد. هذا اللي عم نحكي فيه. عم نحكي عن لحمه كتير طريه، ريحه وطعمه الشوي، النار، تراتور كتير فيري جوسي، وبندور اياه بالاخر. This is comfort food. اليابانيز comfort food. ساندويش بطاطا ولا ابيخ من هيك مع كل الاكل الموجود. بضل ساندويش البطاطا مش معقول بسميه ساندويش الحنيه وبرجعنا على ايام المدرسه. بطاطا كاتشب وقرشه الكولسلو. تخيلوا تشيز كيك، حيلا تشيز كيك بتاكلوه ب بيستري شوب، بباتيسري، عليه ثيك لاير اوف شوكليت، عليه كراميل على الوجه، السكر فيه كتير خفيف. مش معقول. مش معقول. 10/10. اكسلنت وافل، اكسلنت وافل. كمية اللوتيوس تمي مجلغم واخر همي، مبسوط فيها قد الدنيا. تنغير شوي ومحمس كتير. شفت صورته على انستغرام، وصلت لعندهم قلت لهم بدي هيدا الشيء وبس. اسمه روبن ساندويتش. يعني ايام كنت روح على نيويورك كنت اكله، صار لي تقريبا شي شهرين مش اكل هيك شيء بلبنان او اكثر. يلي هو توستد بان دو كومباني، روبن صوص، لحمه، ثين سلايسز اوف بورك، فريش كابج، ساور كراوت، تشيز. واو، بيعقد سويتنس بقلبه، التكستشرز كلها سوا، طراوة اللحمة. مش معقول. واو، I miss this. يعني إذا فينا نسميهم part of the top 5 cravings كان عندي إياهم، أنا آكل ساندويتش ستريت فود، تلي حالي أمشي وين ما كان، وهيك يرجعوني على the old New York style street food journeys. ليكوا قديه سبونجي، طلعوا قديش العجينه مرتاحه، قديش نافخه. انا ماني شايف هيك قبل. يعني ما بعرف اذا هي بيتزا، اذا هي منقوشه، بتعقد العجينه، بتعقد كتير مرتاحه، كتير نافخه. الهواء بقلبها من كانكم عم تاكلوا باجيت زعتراتها حادين من لبنان. واو،
طلعوا طرفها بس بليز، طلعوا طرفها. اميزنج اميزنج اميزنج، ما كيف بيعملوا هالشيء عن جد، ما بعرف كيف. طريه، شربانه، زيتاتها مزبوط. unbelievable، سبوت اون. حداني وقال لي اطيب منقوش يطلع لعندي، فعلا الرائعه. في بقلبها نيوتيلا، في عليها شوكولا، ملفوفين لف مثل المبرومة سكر اللي بنعملها نحن بشمال لبنان. نيوتيلا محمص من تحت، نيوتيلا دايب من فوق. هذا اذا استقبته حظ او لا، بس بعرف انه فالل من هون بعد 18 يوم. ايه هاي رح اتذكرها لفترة طويلة. واو. يعني شو بدي اقلكن، شو بدي اخبركن، طلعوا ملا لوبستر. فانا قلت اليوم مش رح صور وبدي انبسط بنهاري، وتركت نهار لحلقة بس impossible not to share شيء هالقد مهم. طلعوا how juicy they are. ايش يعني فالل مع اكبر ضحكة على وجهي ما رح انسيها بزمان. ربيع عم بيبيض الوجه. ربيع، oh my god, this is lobster. لا moment of ecstasy، لانه طلع كل شقفة بشقفتها. المارينيشن، الكوكينج، الحامض، السويتنس، out of this world. تعال ضروري بس هيدا الزلمة ملك الاكل، بتعقد. too kind. كمان ما كان بدي احكي عن الاكل، بس لا مش معقول. انجل هير باستا، يعني شوي مثل النودلز، في بقلبهم فريش كراب، في بقلبهم قرصة التشيلي اللي كتير حلو بتحرق الزلعيم، كرامبلز. وات ا بلاند، وات ا ميكس. اللمعة تبعهم، الاويلينس تبعها. It's one of the best pastas I've ever had. مش معقول. تخيلوا فريش كراب لوحده روعة. الباستا ساعات بتكون كوك الدنتي ومش ملزقة، توب نوتش. الحر بالاخر، ان بتحبوا او ما بتحبوا الحر، اتس فينومينال. وهو الكرامبلز بالاخر تقرقش مثل هول اللي كانوا نحطهم على لساننا نحن وصغار، وكانوا يعملوا اكسبشنال.